جرتن أستاذ فين أستاذ رايا أبا منجا نما حلال الرجال الشادات ترى هوا في ترى نمني هم قلبي غيساقب قلبي بخيش غيساقب خمنا هم تجروا نبي تريمي نجارتني بكم جرتوا سلامتا بيجزتك سلامتا أستاذ رايا سيد سلامتا سلامتا يجي جريوا كلامه أبو بيجا جر خيسرا يندو في غيره غلي بقى كمتر سنجنا سلامتا سنجاني غيره أستاذ رايا سندبر سنا إساوجين تركي غاري بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما دوبك نجرة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حيه قرآن ربي يا صانا سجالو قرآن بيتي كرامتالو نمجا كميتي غفاقين سيلالو نملك نبيكو غرنب ولالو وان خلق من بيكا يا قرآن نالو خليفة أرضيتي سدنيا نالو كنجد إلهي دا كان خلق مالو كان ربي أجالو الرب رفتنا نسينا أنه بالكهسي قرآن ربي تياسانا ساتالو ترى نبي يتي كران كراجالو بقى ربي كناني سنگئ غلاني كر ربي اسني كنه موكنو اسني كنه الحمد لله جد اسني كنه كيتي كنو مو اسني كنه لچو كنما نمني قباتي برمان كنو أرنجل كنه كوبا قباتو كنه چوكي أستاهي غابة إسم كمالبان كام مكينا بيتي كان كمالبان كنه كاوان كمو غدربتو ويادة هررجي شيكي هررجي تيمتي كوبا قبات شمام مزبور شيكا هررجي تيمتي كوبا قبات شيكا إسلامات شيكا واجو تيمتي شيكا دي هررجي تيمتي شيكا بهررجي تيمتي درسان جمع أقوف تجلتو واجون سكولارشيب بتاتيك galatooma ulfaadhaa warri mana keessan keessa darasaa keessan sababa isin mana keessan keessa kaa'uutiin isheen asii barsiisaa jira yeroo jalqabaatiif biyyattii kana keessatti namni hamma ishee Muhammad Zabuur darasaa walitti qabee hin jiru reekoordii cabse jaarsii hanganoo qofa jettanii Allahu Akbariis aboo hanganoo qofa jettanii isa yeroo jalqabaatiif biyyattii Itoophiyaa kana keessatti namni hamma kooti bakka qumsuma ulamaa arge jire jedhee yaadu jiraachuun immoo mala laakiin tokkoffaa irratti namni hamma jaarsa kanaa nama walitti qabee nama kuna hunda yeroo tokkicha riqicha ta'ee dildila ta'ee waa itti guuraa jiru takka takkitti hin jiru Oromiyaa miti Itoophiyaa keessa hin jiru kaaba walloo beeyna kibba walloo beeyna داوي بينا بحررجي منبع برقع علمي بينا يا حررجي بكشي محمد زبور جيران كان بينا أرسي بينا بالي بينا جمان بينا ولقا بينا إلو بابور بينا نمني علماء قبتي كما تمر لكامو كيسا همنا مكانا درسا ولتقبي يرو توكي برسيسو انجرو ما جتا ربي جتين الله أكبر